ايوه كده، ايوه خد والله العظيم لا اجيبك. ايوه كده، بقول لك يا بود تعالوا بسرعه والنبي عندي هنا في قاعد بتبش عليا. بسرعه بسرعه. فين ده يا حرش؟ طب بقول لك ايه، استنى بقى انا هرمي قنبله دلوقتي. حاسب بقى واجري بسرعه. لا استنى طب اطلع، استنى يا غبي موتني، التقييم كده هيقل. معلش بقى يا حرش. طب بقول لك ايه، تعالى بقى نلعب جيم كمان. يا عم ماشي يلا بسرعه، اديني دخلت معاك اهو، لحسن المره دي الجيم ده هيبقى جامد قوي. ده ليه الكلام ده؟ جامد قوي. ايه ده؟ الحق يا حرش بسرعه، دول بيبصوا عليك. يا دي الحقني يا بموت. يا بموت يا دي الحقني بسرعه، الحقني يا بودة. كان يوم حبك أجمل صدفة يا نانا حلاوة. بموت. إيه ده؟ الصوت ده الحقني بسرعه. مين اللي بيموت؟ يا بودة حرام عليك يا عم، كل مره تموتنا، اديني موت تاني يا عم. ايه ده؟ هو انت الحيوان اللي بتصرخ كده وانت خلفي؟ انت بتصرخ ليه كده يا كلب البحر؟ لا مفيش حاجه يا بابا، والله اصل انا كنت بلعب ببجي ولاد فنشني بوكسات بس. يا كلب البحر انا عارف ان بابجي دي هي اللي بوظت دماغك هي والنت. ايه ده؟ لا انا قلت له من الاول بلاش العب ببجي، بس هو ما سمعش كلامي. وانت بقى يا حيوان قاعد بتعمل ايه عندك هنا؟ انا كنت بلعب معاه. يا كلب منك ليه؟ والله العظيم لنفكه، تعالوا. يا نهار اسود. الزرع ده جميل قوي. ايه ده؟ بس انت ايه ده؟ هو الحرب قامت ولا ايه؟ امور بقى اشوف ايه؟ ده انا اعلم عليكم يا زمازه انت وهو. بقى انتوا بتبشوا على بالصحاب، ده انا اعلم عليكم انتوا الاتنين. ايه ده؟ هو انت بالصحاب؟ طيب ماشي والله انا انفخك. خد دي احلى نيد مني ليكم. ايه ده؟ هو انت كمان بتلعب ببجي يا حيوان؟ والله ما هسيبك. على فكره بقى النت ده بوظك انت وبالصحاب. وفيها يعني يا حجوج، ده حتى لعبه مسليه. طيب يا حنان قلبي ما تنسوش بقى تضغطوا لايك وتشتركوا في القناه، وكل اللي بيحب مده والحرش ينزل دوري تحت يعمل لايك ويشترك في القناه. انا شايفك ما ضغطتش لايك، عايزكم كلكم تضغطوا لايك وتكتبوا في التعليقات تحت بحبك يا مده انت والحرش، بحبكم جدا. يلا بقى ابو مده تعالى لنا هنا بسرعه. والله يا بابا تعالى بقى بسرعه العب معانا جيم. اخرج يا كلب انت وهو. يلا هنا. ايه ده؟ انت هتعمل ايه؟ لا بلاش. اكلك بنتو عايز تلعب ببجي على اخر الزمن؟ لا طبعا مستحيل. ايوه الاغنيه دي بحبها قوي. دنيا معفره جايبها لي ورا. الله ايه ده بابا؟ ايه ده؟ انت بتعمل ايه هنا يا حيوان؟ لا والله يا بابا مفيش، انا بس كنت واقف هنا شويه بستجم يعني في الهوا وكده. انت يالا هو انت مش قلت لي ان انت عندك محاضره ورايح الكليه عشان كده جيت خدت مني فلوس؟ ايه؟ ايوه يا بابا ما انا رحت وجيت. ايه ده بجد؟ امال فين يا حبيبي بقى المذكرات؟ انا مش شايف حاجه يعني. لا يا بابا دي محاضره على النت عادي. ايوه النت. الله يقطع النت يتعلم النتاتو. انا كل شويه الاقي واحد لا اما قاعد بيلعب ببجي وانت دلوقتي قاعد بتسمع الاغاني وتقول لي كنت في المحاضرات يا حلاوه. ايه ده؟ مين اللي بيضرب نار؟ ايوه بقى خد الهيد شوت ده موت. الله يخرب بيت النت. يا سلام لو حد يقطع النت عن البلد كلها. طب ثانيه واحده، طب ما انا ممكن اعملها انا وابو بده. لا ده انا ارن عليه بقى واجيبه خليه يقطع النت معايا. ايه ده؟ هو انت بتقول حاجه يا بابا ولا ايه؟ لا مفيش حاجه. يلا امشي من هنا وانا جاي وراك. حاضر يا بابا، بس انا عندي حاجه عايز اقولها لك بس ممكن؟ يلا مع السلامه. والله كنت هقول الله يسلمك والله العظيم. يلا غرفه ده انت حيوان. انا ارن على ابو بده دلوقتي واخليه يجي لي. الو يا ابو بده، بقول لك ايه، انا عايزك في موضوع كبير قوي. ايوه انت لازم تجي لي على المكان بتاعنا. تعالى على الخن اللي احنا بنقعد فيه. يلا سلام. يا قوي. لا يا ابو بده احنا لازم نشوف حل في الموضوع ده، ما ينفعش نسيب النت كده يا راجل. ده انا كل حته بمشي فيها بلاقي عيل بيلعب ببجي وواحد بيسمع لي اغاني والدنيا بايظه خالص يا ابو بده. ما مش حل برضه ابو الحرش اللي انت تقطع النت عن البلد كلها. احنا ممكن ناخد تليفوناتهم ونرميها. ايوه فكره حلوه يا ابو بده، احنا ممكن ناخد منهم التليفونات بس لازم. ايوه لقيتها، احنا نعمل لهم تحدي
24 ساعه بدون انترنت، واللي يكسب ياخد 2800 جنيه. ماشي يا ابو القرش، وفي الاخر بقى مش هندينا الفلوس. ايوه يا بابا انت، بقول لك ايه، يلا بينا بسرعه عشان والله العظيم ناخد معاهم تليفونات النهارده. يلا استنى يا جدع تاخدني معاك ابو القرش. هنا بقى ده سلاح عليك يا امي، ده جامد قوي. خد، انا اجيب بقى الواد اللي مكمبر هناك ده دلوقتي. تعال تعال، ايوه بالراحه بالراحه. خد دي. جبتك يا حبيبي. خد دي كمان. يا لهوي انا معايا اومو سكوب 6. استنى استنى، ايوه خد دي كمان. الله اكبر. ايه ده؟ ايه ده؟ يا ده بودة، الحق اخوك عبده معانا، هو ابو الصحاب في الجيم. ايه ده؟ بجد ولا ايه ده يا قرش؟ ايوه بقى بجد، ما احنا جايين نهزر ولا ايه؟ وانا معاكم، احنا نفتح دلوقتي كلنا وهنلعب روم، واللي يخسر التحدي ده يمسح اللعبه من عنده خالص. يا بودة شكلك مش عايز تلعبها تاني يا حبيبي. هنشوف، يلا بينا نبدا. يا شباب هتلعبوا ايه طيب؟ دخلوني معاكم. استنى يلا انت وهو، محدش يبدا حاجه عشان انا جايب لكم تحدي. تحدي ال 24 ساعه بدون انترنت، واللي هيكسب هياخد 2800 جنيه. ايه ده؟ 2800 جنيه؟ اوبا بقى، انا كده بقى هجيب الايربودز بتاعي واحطه والعب براحتي. ده ايه ده؟ هو انت بتتكلم بجد؟ 2800 جنيه؟ طب انا كده ممكن اخدهم واروح اشبرق على نفسي وافرح نفسي. اوبا بقى، ده انا راح اشترك في الجيم بقى وارجع الفورمه اللي راحت مني. الله حلوه قوي الفلوس دي، انا كده اروح اسجل اغنيه واتشهر. طب بقول لك ايه يا ابو بده، اشمعنى 2800 جنيه؟ ليه مش 3000 جنيه؟ ايه ده؟ هو انت هتفاصل معايا يا حيوان ولا ايه؟ لا بقول لك ايه، انا ما عنديش وقت. عايزين تخشوا التحدي؟ يلا كل واحد فيكم يجيب تليفونه، يلا هاتوا. ماشي يا ابو الحرس، موافق. اكيد طبعا يا بابا موافق، حد يلاقي مصلحه زي كده ويقول لا؟ ماشي يا ابو الحرس، وانا موافق. ماشي وانا موافق على اي حاجه بس اكسب الفلوس دي. يلا هات التليفونات، هتحول تليفون. حلو قوي الاحمريكه ده، هات التاني. ايه ده بيلمع. هات التالت. اللهم صل على النبي. هات بقى الرابع ده. بس كده. الحمد لله كده لميت التليفونات بتاعتهم كلها. يلا بينا بقى ابو الحرش، عشان خلاص التحدي بدأ من دلوقتي. بس كده يا ابو بده، يلا بينا احنا بقى ونسيبهم للتحدي. يلا بينا. انا هجيبك لقطة يعني هجيبك لقطة، ما انا هجيبك لقطة يعني هجيبك لقطة يا جدعان. يا ايه يا جدعان، انا عصام عايزة. ايه ده؟ مين بيضرب عليا؟ سلاح لي الكلمه بتاعي فين؟ انا عايز سلاح دلوقتي. لا لا لا، بلاش تضرب عليا، بلاش ترمي القنبله. لا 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 لا. help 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 help. قلت الفلير بتاعي راح فين؟ انا لسه دلوقتي ضارب الفلير. بقول لكم ايه؟ محدش فيكم شاف الفلير هنا؟ هو فين؟ الدنيا معفرة جايباني لورا، يسلقني جدع يا زمازة. الله الأغنية حلوة أوي، أنا مشهور. أيوه هنا عبده، هنا الجماهير. أيوه أنا موجود. دنيا معفرة. اخيرا يا ابو بده، خلصت من الدوشه ووجع الدماغ ده يا اخي. العيال دي كانت خلقاني. فعلا الدنيا هنا هدوء خالص، بس انا يا جدع مش عارف العيال دي بتحب الالعاب دي على ايه. تصدق يا ابو بده مش عارف. تفتكر الالعاب دي فيها ايه؟ ممكن تبقى عشان تكون بتكسب فلوس. ايه ده؟ فلوس؟ طب بقول لك ايه، ما تيجي بقى انا وانت نجرب مره واحده. ايه يا ابو بده؟ اكيد لا طبعا. وبعدين ثواني، على اخر الزمن ابو الحرج يلعب ببجي ابدا على جثتي. بقول لكم ايه بقى يا جماعه؟ انا ماليش دعوه، انا عايز تليفوني دلوقتي. ايوه بقى، وانا كمان عايز افتح الصناديق واطمن على اللعبه. لا بصراحة يا جماعة أنا شايف كده برضه، أنا شايف العصاية اللي في دي. قوم يا جماعة. عبده هتيجي معانا ولا لأ؟ دنيا معفرة جايباني لورا. أيوه أنا مشهور. قولوا اسمي، قولوا اسمي، أنا مشهور. يا جماعة عبده أخويا خلاص راح خالص. إيه ده؟ أمال أبو الصحاب فين؟ إيه ده؟ خلاص يا جماعة أبو الصحاب اتفنش. يلا إحنا بينا بقى، لازم نروح نشوف الموضوع ده. برضه خد كمان. الله اللعبه دي جامده قوي يا ابو بده. الله ايوه ابو الحرش، اللعبه دي جامده قوي، عشان كده العيال بيحبوها. خد يا ابو الحرش على حياتك اهو. الحق يا ابو بده، بيبصوا علينا. اوعى والله العظيم اطلع لك الحزام. الحقنا يا ابو بده. يا جدع الحقني. ايه ده؟ ايه اللي انا شايفه ده؟
بابا بيلعب ببجي. مش معقول بقى، اكيد بقى في حاجه غلط. يا نهار اسود، ده بابا بيلعب في تليفوني. يا لو شاف الرساله بتاعتي بتاعت الساحل هينفخني. ايه ده؟ رساله؟ بقول لك يا ابو الحرش، ده في رساله جت. ايه ده؟ تعالى اتوبيس الرحله جه. ايه ده؟ رحله يا ابو الحرش. والله كنت اقول لك يا حاج. ايه ده؟ الحق يا حاج، في دروب هناك اهو. ايه ده؟ فين الدروب ده؟ فين؟ انا كلب البحر، ما بتضحك عليا؟ والله ما هسيبك. ايوه بابا انت هات الواد ده. ايوه اخر واحد. الله انا خدت الجيم وكسبت. الله بقى انت بتلعب هنا وسايبنا احنا هناك يا بابا؟ يس ايه لا ما كنتش بلعب ولا حاجه، انا بس كنت بشوف اللعبه دي كام فريم. ايه ده؟ ثانيه واحده، هو انتوا سبتوا التحدي اللي هناك ليه يا حيوان انت وهو؟ بقول لكم بقى ايه، انا خلاص مش عايز اكمل في التحدي، انا كده هنسحب منه. طيب ماشي براحتكم، بس في حاجه انا كنت عايز اقولها لكم، ان من شروط التحدي ان اللي يخرج هيتنفخ. تعالوا فريالة. الحق يا بابا جايين يضربونا بسرعه. يلا بينا. اجري. لا يا بابا بلاش هنا. لا ما تعملش كده.